ارحمني يا رب فإني ضعيف، ارحمني يا رب فإني ضعيف، من أجل ضعفي أنا بلجأ إليك لكي تنقذني مما أنا فيه. أنا رب ضعيف، لا توبخني على ضعفي إنما انقذني من ضعفي. هدي التعبير كويس ده، لا توبخني على ضعفي انقذني من ضعفي، زي ما قال له قوم يا رب أعن ضعف إيماني، ليكن إيماني ضعيف فأنت أعن ضعف إيماني. امسك كده ثمار الروح وقل له اديني يا رب دول. مش بتقول ثمار الروح محبة وفرح وسلام وطول أناه ووداع وتعفف وصلاح وإيمان؟ اعطيني يا رب المحبة، اعطيني الفرح.